السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا معاكم اكلات سوسو الاسكندراني. ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب. عايزه اعتذر لكم لان الفيديو دوت اشتغل، وانا كنت بحسب هو شغال يعني، بس للاسف الشديد ما طلعش شغال. انتوا بتعملوا ايه يا سوسو؟ انا بعمل عيش شامي. العيش الشامي بتاعنا اللي بنجيب سندوتشات منه وبنشتريه من الفرن عادي جدا. كان نفسي اوريكم طريقه العجن، بس بقى ايه، هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف. تعالوا كده معايا. بصوا ان شاء الله اللهم بارك. بصوا للاسف الشديد طبعا الفيديو بقى ما كانش بيصور، فطلع معانا لحد كده. تعالوا بقى شوفوا، هوريكم بقى السندوتشات دي واحنا بنسويها. بصوا ما شاء الله يعني ايه، انا طبعا مغطيه لان العجينه بتاعته بتبقى طريه جدا ورقيقه وعايزه محافظه، مش قادره اقول لكم يعني. ان شاء الله خمرانه. عايزه اقول لكم بصوا شكل العجينه، شفتوا؟ عايزه اقول لكم هشه مجرد انها خمرت. لسه بقى ما تخش معانا بقى على البوتاجاز وتستوي معانا تبقى جميله جدا. عايزه اقول لكم انا بعملها كوره صغننه كده قد البيضه. هتعملي ايه يا سوسو؟ يا دوبك افردها كده، افردها بسمك معين بحيث انها لما تتفرد قوي هتبقى رقيقه معانا. انا مش عايزاها رقيقه معانا، انا عايزاها عيش شامي كده يعني ايه، اكل العيش احس ان انا ايه القطمه كده او العضه كده في العيش تبقى حلوه. فاهميني؟ بصوا السمك كده، شايفين؟ مش عارفه بقى الكاميرا كده موضحه ولا لا. تمام، حتى عشان ينتفخ معانا. شايفين سندوتشات عندنا طبعا محمد احمد بتاع سندوتشات الفول والفلافل، ما شاء الله عليه. تعالوا كده حطوا بقى الخلطه. بصوا هخلص بقى الكميه دي كلها وهوريكم وانا بسويها على البوتاجاز هيبقى شكله ايه، انتظروني. بصوا حبايبي، بدأنا بقى حطيناها على الطاسه كده، طاسه العيش او طاسه او جريل عادي. ما شاء الله بالونات بتنتفخ، شايفين الجمال؟ شايفين الحلويات؟ شايفين البالونات؟ شايفين؟ عايزه اقول لكم ريحته تحفه وشكله تحفتين. شايفين؟ تحفه جدا. احلى حاجه ان هو من ايدي يا جماعه. بصوا شفتوا البالونه انزلقت ازاي معانا؟ تعالي رايحه فين؟ هعمل بقى كل الكميه بالشكل ده وهوريكم كمان، انتظروني. بصوا حبايبي، تبداوا بقى كده ايه، نفضل كده ايه بقى اول ما تشمع من تحت. شوفوا كوكي وهي بتشيل دي صوابع كوكي، غلط كده، اكبر غلط. مش هيقب معانا بس ان شاء الله ممكن يقب. لازم نشيله بكف يعني بكف ايدينا بكلوه ايدينا كده، لان صوابعنا غلط. ما شاء الله اللهم بارك. شايفين بيدقلك لوحده من كتر ما هو عامل زي البالونه. بالراحه عشان انا بخاف من النار جدا. انقذيني يا كنزي من مشوار. استنى بصوا ما شاء الله كانت هتقلب. لازم ايديكم تبقى بصوا على طول كده تقبقبوا عشان يقبقب معانا. شايفين الجمال؟ بصوا ده بقى عشان احنا شلناه من هنا. بصوا حصل له ثقب في الاذون ازاي، مطلع البخار بتاعه ازاي، بس على مين؟ هشش ونشش معانا، هشش وايه، هشش ونشش. عايزه اقول لكم طري جدا وتحفه جدا. وهوريكم بقى دلوقتي هحشي ايه. هحشي حاجه بقى ايه انا بموت فيها صراحه. هقول لكم بقى هحشي ايه، بس انا هخلص الكميه دي هوريكم برضه تاني. بس انا كنت حابه ان انا اوريكم المره كمان عشان تعرفوا البالونات بتاعت سوسو دي وجمالها. بصوا حبايبي، اخيرا طلعنا بالعيش الحلو ده ما شاء الله. عايزه اقول لكم يعني اي واحد، عشان ما تقعدوش تقولوا سوسو مسكت ده مش مسكت ده. شايفين الجمال؟ تحفه تحفه بمعنى كلمه تحفه. مسكي كنزي كده عشان افتح لهم واحد. اي واحد بقى نفتح اي واحد ما شاء الله. بصوا عايزه اوريكم من جوه. بصوا شايفين في جمال كده، في حلاوه كده. عايزه اقول لكم بقى حطوا بقى الجبنه الرومي واللانشون، وبصوا فول، فلافل. انا هوريكم دلوقتي سندوتش الفول اللي هعمله. عايزه اقول لكم تحفه ما شاء الله، طري بلبن معانا. والسر هقول لكم عليه في ايه، مش ولا زبده بقى ولا بيض ولا. المكون الواحد بتاعنا هي علبه زبادي على كوبايه على كيلو الدقيق. علبه زبادي على كيلو الدقيق ومعلقتين الزيت بس فقط لا غير. هيطلع معانا الجمال ده وبالشكل ده وبالطعم ده وبالريحه دي. عايزه اقول لكم ما شاء الله